السلام عليكم، اهلا وسهلا بكم. نتمنىكم تكونوا مزيانين والصحيحه ديالكم بخير وعلى خير. معكم وصفات امي امل ناجحه، ووصفتنا اليوم من اروع الوصفات. واحد الوصفه اللي سريعه خفيفه ظريفه، توجديها للغدا ولا توجديها للعشاء، مذاقها خطير بمعنى الكلمه بسبب واحد المكون كنضيفوا ليها. كتجي لذيذه بزاف البنات، نتمنى انكم تجربوها وطبعا غادي تعجبكم. وإلا عجبتكم كيف ما ديما ما تبخلوش عليا بالاشتراكات ديالكم ولا لايكات ديالكم. نتعرفوا ان شاء الله على الوصفه ديالنا على بركه الله. المكون الاساسي ديال هذه الوصفه كيف ما كتشوفوا محبوبه الجماهير البطاطس. شكون اللي ما كيبغيش البطاطس؟ انا من عشاق البطاطس، داكشي علاش بغيت نمزح معكم. المهم الكميه اختاريت انا هنايا حيت غادي ندير نيت وجبه نيت على قدها. اختاريت كيلو ونص ديال البطاطس كيف ما شفتوا، قطعته على هذا الشكل مربعات، درتو في واحد لوبول وحطيت عليه الماء. هنا غادي نضيف ليه واحد 2 معالق ديال الحامض. انا عندي هنا الحامض، كان عندكم الحامض ولا الخل اللي كان عندكم تقدروا تضيفوه. هذا المكون ديال الخل ولا الحامض كيخليها ما يعني ما الشكل ديالها كيحافظ على الشكل ديالها وما كيخليهاش تحمر لينا فاش كنكونوا كنقليوها. ضفت عليها الملحه ومن بعد صفيتها كيف ما كتشوفوا، خليتها غير واحد 5 دقائق هكاك صافي وصفيتها. وبديت كنقلي في البطاطا ديالي كيف ما كتشوفوا. داك الاضافه ديال الخل راها كتعطيني هذا اللون الذهبي هذا، ما كتخليهاش كتحمر. كتجي البطاطا ديالنا على هذا الشكل. غنكمل الكميه اللي عندي كلها بالقلي كيف ما شفتوا. هذا هو اللون اللي حصلت عليه، وكتبقى متماسكه ومحافظه على الشكل ديالها، ماشي يعني كترون. صافي غادي ندوزو ان شاء الله باش غادي نصايبوا هاد البطاطس ديالنا. عندي بالنسبه للقياس ديال هاد كيلو ونص البطاطا، انا كيلو ونص كيف ما قلت لكم. غادي نحتاج ليه 6 ديال البيضات، وكيبقى العدد ديال البيض على حسب شحال ما درتو ديال البطاطا. يعني الا كان عندكم يعني الكميه ديال البطاطا قليله غادي تنقصوا حتى البيض، ما غاديش ديروا 6 ديال البيضات بحال كيما درت انا درت نيت مقلانيت مضخمه كيف ما كيقولوا. غادي نضيف لهم المكون اللي قلت لكم عليه، هو هذا اليوغورت الطبيعي اللي كيجي غزال، كيعطي واحد المذاق لهاد الطورطيه ديالنا، ماشي بحال الطورطيه العاديه. يعني ملي كنديروها بهذا المكون نتوما كتعرفوا بان هذا اليوغورت الطبيعي ديما كيزيدنا للداف بزاف ديال يعني في الطياب في الكيك في كلشي داكشي. ايوا راه نفس الدور هنايا كيقوم به حتى مع البطاطا، كيعطيها واحد اللذه وواحد البنه، وكتجي الطورطيه ديالنا غزاله بزاف. كيف ما شفتوا انا خلطت هذيك البيض مزيان مع هذاك اليوغورت. ضفت لهم هنا واحد راس معلقه ديال الثومه، تقدروا تحكوا شي ضرس ديال الثومه ولا حتى الجوج. ضفت لهم راس معلقه ديال البزار وقياس ديال الملحه، المهم على حسب. واحد معلقه كبيره هكا ديال المعدنوس، انا ديجا عندي هنايا مكونجلي. صافي هذه التتبيله ديالنا باش غادي نتبلو هاد الخليط كما كتشوفوا. صافي غادي نحط البطاطا ديالي تما في ديك يعني في ديك العناصر، نخلي داك البطاطا واحد شويه كتشرب، يعني ما كتشرب ليا ديك اليوغورت وكتاخد ديك النسمه، يعني كتاخد ديك المذاقات غير واحد شويه هكا كما كتشوفوا. نحاول نخلطها غير بالفورشيط باش ما يخسرش ليا الشكل ديالها. ما عنديش الغرض بها انها كتلبز وكيخسر ليها الشكل، وما كيخسرش ليها الشكل لان داك كما قلت لكم داك الاضافه ديال الخل ولا الحامض كتبقى محافظه على شكلها. هنا غادي ندوزو للحشوه ان شاء الله. الحشوه هنا كتبقى اختياريه، اللي بغيتو نتوما ديروا. انا اختاريت هنايا واحد العلبه ديال الطون، واختاريت واحد الكميه ديال الخيار المخلل، قطعته هكاك على الشكل رقيق. هنا كتبقى لكم بزاف ديال الاختيارات باش ما بغيتو ديروا الحشوه بالطون غير بالفرماج ديروها الطون والزيتون الخضر، المهم اللي بغيتو. الحشوه كتبقى من اختياركم، ديروا فلفله مقطعه رقيق يعني مرقيقه بزاف، المهم بزاف ديال الاختيارات اللي بغيتو. غادي ناخذ واحد المقله فاش غادي نحط هاد البطاطا، غادي ندهنها بالزبده باش نضمن بانها ما غاديش تلصق ليا. ومن الاحسن المقله اللي غنديروا فيها الطورطيه ما تكونش كتلصق باش يعني الشكل ديال الطورطيه كيبقى هو داك ديال الطورطيله، كتبقى مزيانه ما كتلصقش معنا. صافي حطيت واحد الكميه كيف ما كتشوفوا من هاد البطاطا والبيض، يعني من هاد الخليط.
هنايا كيف ما غادي نقول لكم، يعني بالنسبه للحشوه ديروا اللي بغيتو، اختاروا اللي بغيتو من الفرماج. انا هنايا اختاريت الفرماج، غادي ندير هذا الفرماج المربع كيف ما كتشوفوا. نتوما اي نوع الفرماج بغيتو ديروه، المهم كيجي لذيذ وكيجي بنين في هاد، يعني في هاد العماره ولا هاد الحشوه. كتزيد ديك البطاطا كتزيدها واحد المذاق اللي كيكون زوين. صافي حطيت هاد الكميه ديال الثوم وغادي نزيد لهم مازال شويه ديال الفرماج، غادي نحاول نغطيهم بشويه ديال الفرماج. المهم فاش كنحلوا ديك فاش نبداو كنقطعوها وكناكلوها، يعني كنتمتعوا بداك المذاق ديال الفرماج مع داك الطون، كيجي لذيذ بزاف بزاف. صافي وغادي نغطي على هاد الحشوه مزيان ما تبقاش كتبان ليا كيف ما كتشوفوا، ما كتبانش من على برا. كنحاول نغطي عليها صافي. وغادي ندير البوطه ديالي على عافيه مهيله البنات على هاد القياس، ونحط المقله ديالي ونخليها نغطيها ونخليها كطيب على خطرات حتى كتحمر لينا مزيان هاد التورتيلا. وهنا من بعد كنشوفها بان نشفت، يعني بولديري راه طابت من التحت. في هاد الحاله كناخذ شي طبسيل كنقلبها، ولا عندكم شي مقله وحده اخرى قلبوا فيها، دهنوها حتى هي بالزبده وقلبوا فيها. المهم بزاف ديال الطرق باش تقلبوها. صافيت وكنرجعها وكنبقى كندورها شويه. صافيت حسيت بها بانها طابت، قلبتها وحطيتها، وكان هذا هو الشكل ديالها الغزال الرائع. كتجي واحد الطورطيه مذهبه في اللون ديالها والمذاق ديالها كيجي رائع. زينتها هنايا بواحد شويه ديال الفرماج كيف ما كتشوفوا، كتجي من اروع الاطباق. المهم كان هذا هو الطبق ديالنا، نتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم، وكيف ما ديما ما تبخلوش عليا بالاشتراكات ديالكم واللي لايكات ديالكم. وشكرا لكم، الى فيديو قادم ان شاء الله بحول الله.